السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدون إطالة خاوتنا، بالنسبة لل boniment اللي فاتت في الفيديو اللي فات، دائما نعاودو نذكرو به، ذكرناه في ال live نزيدو نذكروه. ال parlé هو الاول فات، وال boniment هو ال boniment تاع l'ogreste هذاك تيتغرا تيتربو فيو يدير هكذا، سواء تسمى تيتغرا ولا تيتبرا، انت زيد ذوق مليح. المهم نأكد لك على الوسط تيتربو فيو. اما ال boniment هذا خاوتنا هذا ال boniment، ركز على هذا فقط. يدي تيجرون تيجرون تيفافيو شغل كيما تيبابيو، ما يديش تيبابي، يدي تيفافيو، ماشي كيف كيف ما بين بي وفي، ماشي. اسمع مليح، هاك شوف تيجرون تيجرون تيفافيو. هاك شوف تقريبا تشبه على وزن تيبابيو، سواء شغل الفا راه ينطق في الحرف هذاك مع التالي. المهم هذوك الزوج دقات هذوك تيجرون تيجرون تيفافيو، هادوما les boniments خاوتنا composés مركبين، مازال بدوات باذن واحد اخرين ان شاء الله ربي نطرقوا لهم. المهم باذن الله حنا نديروا مبادرات بدوات اللي نعرفوا ان شاء الله بربي نديروها مع بعض، واللي خويا اللي عنده ذوق واحد اخر يتفضل ماشي مشكل، سواء بالك هو عنده تسميه افضل. حنا المهم نوصل للتسميه الافضل اللي تناسب ال boniment هذا هكذا خاوتنا. اما فيما يخص خاوتنا ال boniment هذا، ال boniment هذا مهدى لخونا وليد، خويا وليد تاع بليده تاع ولاد يعيش، سقسينا ال boniment هذا. هذا ال boniment هاوليك الويلي بلونت، ويلي بلونت، ويلي بلونت، كاين هذا الويلي بلونت، كاين تيتات بلونت، كاين بلونت، كاين بزاف خاوتنا. ومن بعد نزيدو نحطوهم كامل باذن الله تتفرقوا ما بيناتهم، هادو تقريبا famille وحده. المهم اسمع اخر مره، ويلي بلونت، هذه هي خاوتنا، وربي يوفق الجميع والسلام عليكم.